سلام بنات، غنتلاقاو في فيديو جديد هذا النهار. قلت فيديو غادي نديرها وانا جالسه في الصالون، غير باش نهضر معكم شويه، غادي نبابوتيو، غير باش ندير لكم واحد الابديت ولا ميزاجور شنو واقع. بحال اللي غتكونوا شفتيو في لو تيتر انه غادي نرحل ان شاء الله. اي فوالا غادي نرحل. ديجا بعدا كنقولها وكتشدني الخلعه، حيت تو سامبلومون حنايا شحال في الشهر، حنايا لو 26 اي جيتي سونسي انني نرحل لو 1 جوان. لو 1 جوان ça veut dire من دابا 5 ايام، سوف كو تبدلوا لي بزاف ديال الحاجات في البروغرام ديالي. خاصني نشوف لاجوندا باش نقول لكم. دونك كنت غادي نكون خاصني نرحل السبت الماجي، مي تبدلوا لي بزاف ديال الحاجات في البروغرام ديالي. دوكو قلت سي با غراف نعاود نغوتاردي الرحيل بواحد السيمانه، حيت السبب الاول هو انني ما جامعه حتى شي حاجه. لهاد اللحظه هادي انا كنهضر معكم وانا باقي ما جمعت حتى شي حاجه. ان فيت حاولت نتبازا على الرحيل ديالي الاول اللي كان داز هادي 3 سنين، واللي جمعت في 15 يوم تقريبا. قلت ما كاين لاش تبدا الجميع بديك الشهر، واخا كتكون عارفه كترحل كاع 6 شهور قبل، مي ما كاين لاش غادي تبدا الجميع قبل. غتبقى عايش غير مروبل، عايش ما بين الكرتونات، وغتجمع هاد الحاجه وفتالي غتحتاجها وداكشي كامل. قلت هادشي كامل ما غاديش نديرو، غندير بحال ديك النوبه اسيغيت في 15 يوم. واخا كنت هبطت الفاس وجيت وعاد جمعت وكان ما باقي لي والو نرحل، قلت سي با غاف هاد النوبه غنديرو بحال ديك النوبه كمسا، ما غاديش نعيش في الرحيل، ما غاديش نعيش في الربل سورتو. ما تكونش الدنيا مربوله، راه الرحيل راه سي افون بوندون و ابري. فوالا دونك هذه الحاجه الاولى. دونك دابا غوتارديتو بشويه، دونك دابا واحد 15 يوم، زعما تنقول لو 7 سي لو ماكسيموم، حيت لو ويكاند دابري عندي واحد الشهر، ولو ويكاند اللي بعد منه عندي واحد الشهر. ولا بقيت هكا انا غاديه وما غاديش نرحل، ابري جاي الصيف. قلت صافي ليلى سي بون، خاصك دابا تنوضي وتجمعي وتعبي على يديداتك بحال اللي كنقول دائما. المهم شي كانوا غادي تشوفوا في لي فيديو اللي من بعد، لانه قلت مع راسي كيف ما شجعتيوني في هذا رمضان هذا، كندخل كل نهار الكوزينه افيك لونفي انني نوجد شي حاجه جديده. اي جو فوزي دوني هاد لونفي هادي بون جو في با فو دوني لونفي انكم ترحلوا، سا سي سيور، مي مهم كنتوانس معكم. حيت انا مشكلتي ملي كنجي ندور الشغل، راه خاصني نعيط لماما ولا صاحبتي باش كنبقى كنهضر معاها في التليفون وانا كنجمع الدار بوندون ساعه ساعتين، غير باش ما نحسش بديك الجميع. بعدا الا كنتو بحالي قولوها لي اون كومونتير، خاصني دائما نهضر مع شي واحد في التليفون. اي دونك فوالا قلت حتى في هذا الرحيل هذا اشاك فوا غادي نجي نجمع اون بياس ولا غنجمع شي حاجه، غادي ندير معكم فيديو كوم سا الى عندي دي زاستوس انني نوريهم لكم، لان كل واحد سي ديفيرون، كل واحد كيفاش غادي يجمع. غنتوانس بعضياتكم. دونك دابا جو بونس من هذا النهار لي بروشين فيديو غادي يكونوا سورتو على تمارتي، على الرونجمون، على الرحيل. بيان سور ملي يكون غادي نشري شي حاجه خاصه للدار ولا هذيك الساعات غادي نديكم معايا، مي اون جينيرال سا فا ايتر سور لو سوجي علاش رحلت. الوغ ديجا بحال اللي كنتو عارفين، بحال راكم عارفين، انا كنت ساكنه في هذه بروكسل. دونك كنت ساكنه في ان ابارتمون، مي كانت عندنا فيها اون شامبر. دونك اون ا ديسيدي دو شونجي، اون فولي افوار اون ميزون، وبقينا كنقلبوا في وسط ديال بروكسل، ما لقيناش. دوكو مشينا لا بيريفيري تاع بروكسل، سيتادير على برا شويه ديال بروكسل. دونك قراب وبعاد، دونك قراب وبعاد، سا سي با لو بروبليم. زدت عليا شويه ديال الكيلومترات باش نمشي للخدمه وداكشي كامل، سي با غراف. لو بلوز امبورطون سي كتكون عندك اون ميزون ماشي ان ابارتمون. دونك فين جينا رحنا لهاد الدار هادي، دونك كملات 3 سنين. مي هادي 3 سنين صافي حنا ساكنين هنايا، مي هادي عامين وحنا عندنا كنقولوا غادي نرحلوا، غير ما اون سي با بروجتي، ماشي كنقولوها. ان فيت اون ايتي سيور اننا ما غاديش نبقاو هنايا، باسكو راه كاينين شي ديور. عرفتي واحد الدعوه تيقول لك الله يجعل ديك العتبه مبروكه. الوغ جو بو فو دير كو هاد العتبه تاع هاد الدار هادي كانت منحوسه، حيت الله يستر زعما، مي فريمون كتجوسون واحد لينيرجي نيجاتيف كتكون في الدار. صافي منين ديك الشكل، ملي كتدخل لباب الدار وانت كتكون ضاحك على برا، وانت كتدخل للدار وانت المشاكل وانت الصداع. دونك هادي سيتي بلوز او موان هاد الشكل هكا، هاد الدار هادي هاد الشكل هكا. فوالا دونك دوبوي زعما اون ريمارك دي شوز، وهذا كنقولوا اوكي جو بونس خاصنا نبداو نقلبوا. اي اوسي زعما لو بروبليم ماجور، زعما لي ماجور نتاع الدار هادي اللي فريمون قلنا صافي اوكي، سي لو رونجمون. سي ما فيهاش لو رونجمون. حنا ملي جينا النهار الاول زعما ملي شفناها ايتو اون سي با روندو كونط، لانه ملي كتكون من ابارتمون باغي تقلب للدار صافي كتشوف الدار كتلقاها زوينه، كتلقى داكشي اللي بغيتيها فيه، دو شامبر كبار، سال دو بان كبيره، لا كويزين كبيره. المهم الشكل اللي انت بغيتي صافي كتقول اوكي، ما كديرش لي ديتاي الاخرين. واهم ديتاي هو لو رونجمون، لانه
ما عندكش فين تجمع فريمون. دابا في هاد الدار هادي صافي كانت دابا كيبدا كيبان لي الربل بارتو مي فين غنقبض وغادي نحشي ديك الربل ما عنديش فين نحشي. اي صافي او بو دان مومون قلنا اوكي سي بون اون فولي عاوتاني اون اوتر شامبر الكيكا ياك حبيبه. دونك قلت لكم بغينا ان غران جاردان ان كراج. المهم راكم عارفين كتبقى انت كتكبر ولي بريوريتي ديالك كيتزادوا وليدات كيكبروا عاوتاني كتبغي لهم حاجات واحد اخرين صافي. دونك سا سيتي اون شوز فوالا. دونك هادشي اللي كاين. جو سي با انا صراحه تلفوني في ليتيدي كنت باغيه نقول بزاف د الحاجات مي ما عرفتش واش قلتهم. قلت لكم بان الكوزينه كانت عندي هنايا في الدار هذه كبيره مي فريمون ديك الكبر اللي ما كيصلح حتى شي حاجه اللي كيبقى لي واحد لو كوان كندير فيه الربل صافي. دونك قلنا اوكي هادي واحد بريسك عام قلنا سي بون يفو كومونسي ا شيرشي. اي دونك الحمد لله on a trouvé ان شاء الله. بوتيت غادي تشوفوها في لي بروشين فيديو ماشي لي بروشين المهم راكم عارفين ملي كدير فلوغ ولا شي حاجه راه كلشي كيبان. دونك دابا ان شاء الله جو في اسيي انني نبارطاجي معكم لو ماكسيموم باش تعاونوني سورتو بور افوار لو كوراج. واش تقول لي ليلى فازي برافو ليلى صوبتي هادي مزيان بور مونكوراجي دون سا. وغادي نحاول فريمون نبارطاجي معكم دي استيوس لي نوفوتي. راكم عارفين ملي كنبدلو الدار راه كلشي كنبغيو نبدلو الصالون بيت النعاس بيت الدراري. دايوغ البيت نتاع البنات سيتي بريفو اننا غادي نديرو لهم اون شامبر كل وحده بلا شامبر ديالها بوحدها مي فيو كيل سون اتاشي ديرنييرمون وديك الشيء قلنا اوكي غادي نخليهم في لا شامبر بجوج بيهم. دايوغ ميم راه جو سوي اون تران دو فوندر شي تخربيقات عندي هنايا في الدار الحناموسيه ديال ايناس كوم سا حيت كبيره كتحل وما عنديش بلاصتها وما غاتجينيش غندير البيت اللي لهم بجوج خاصني ندير جوج ناموسيات بحال. دونك هذيك الناموسيه هذيك ما بقاتش قاداني فوالا. المهم دي بتي تروك كوم سا كو جو في بارطاجي افيك فو فريمون ا ترافير هاد لا فيديو هادي. كنتسنى منكم انكم تشجعوني اول حاجه اوسي تقولوا لي شنو هما لي زاستوس ديالكم تاع الرونجمون تاع الرحيل كيفاش كتورغانيزي وشنو هي الحاجه الاولى اللي غتبداو بها باسكو انا في هذه اللحظه هذه ما عارفاش راسي باش غادي نبدا واش الكوزينه ولا الحمام ولا بيت البنات ولا بيتي ولا ديك جو سي با. المهم تالفه فريمون. دونك جاتون فريمون سا دو فو انكم تعاونوني. دايوغ غتضحكوا مي لقيت ملي كنقول في انستغرام شنو غادي ندير غنسولهم فريمون باش تشجعوني مي بون غادي نديرها لكم بجوج نتوما انستغرام تقولوا لي شنو غندير فيه. اي بي فوالا. اوسي واحد من الاسباب هو لا او جابيت مانون سي جوست ان بوتي فيلاج سي زوين. هو ملي كتكون ساكن بروكسل كتهرب كتعيا من ديك لا فيل كتعيا من لي زومبوتياج كتعيا من لا بوليسيون كتعيا ما كايناش الخضوريه وديك الشيء كامل. دونك لو شوا ديالنا باش ديجا كان باش جينا لهنايا سيتي اون فولي بغينا لو كالم بغينا الخضوره. بحال دابا هنايا مور الدار كندير تصاوري ديال انستغرام اللي كنديرها ما غير في باب داري ولا في واحد لي شون حدا الدار مورايك فين كاين العودان ديك النهار فين وليت فين كاين الجمل. فريمون كاين حوايج زوينين هنايا سوف كو لو بروبليم نتاع هنا عاوتاني سي كو كاينين سي ايبر اوكي سي كالم مي لا سي لا مور فهمتي راه سي الموت راه سي المهم لو بوتي سونتر راه سي تو بوتي يا ريان. اي حاجه بغيتيها كتمشي لبروكسل كتمشي للمدينات اللي قراب ليك. المهم انت فين ساكن ما عندك حتى شي حاجه. بالنسبه للدراري ما كاينينش لي زاكتيفيتي تو سون انت ملي كتخرج كتمشى سي ان فيلاج نتاع الناس الشارفين vous voyez il y a pas de vie, il y a pas s'il y a pas de jeunesse, il y a pas de vie. Et ça pour les activités pour les enfants ولا شي حاجه دائما ما كتلقاش فين كدير هنايا. tu dois toujours te déplacer لقنت اخر. voilà donc ça c'est une des choses اللي خلاتنا نقولوا اوكي بغينا لو كالم مي با اوسي كالم كو سا. بغينا الخضره واخا وين ماشي هاد الخضره كامله واخا صراحه راه كتكمل العام كامل. حنا عندنا البرد وديك الشيء راه ما كتجيش الخضره كتكون الحمد لله الخضره مي زعما ماشي بزاف. اي بي فوالا دونك هادشي اللي كاين فريمون. خليكم تبعيني جو سي با واش غادي نبقى نقد نشد فيديو كل نهار دابا من هنا الكماله ديال رمضان. تايلي غادي تكون شويه صعيبه مي المهم انا اللي عليا غنحاول ندير لي في جهدي نبقى هكا زعما شاده لو ريتم. وبحال اللي قلت لكم تبعوني في انستغرام اللي هو تو بور سو فير بال غنخلي لكم انايا حيت ابارتيغ دو جودي ان شاء الله نهار الخميس غادي يكون ان كونتوني اللي كيعجبكم بزاف واللي كتبغيو تشوفوني فيه.
دونك جو دي سا جو دي ريان. اي دايوغ بعدا تبارك الله عليكم البنات، ملي قلت لهم غير ديك النهار قلت لهم كنت عارفوا شنو تابعني وانا جالسه غادي معطله، حيت عرفتوا علاش سي كو لو تروك سي كو انا جو سوي اون بيرسون كي برودكتيف سو ستريس. سافو دير ملي كنكون صافي قربت ما بقى لي والو، ديك الساعه عاد انا غادي نولي عاد غادي نعطي ما في جهتي وعاد غادي نخدم. باغ اكزومبل ملي كنت كنقرا راه كنت كنحفظ، عندي امتحان في العشيه ياك خاصني نحفظ، غادي نحفظو انا في الصباح في لو كور ديال الصباح ملي غنكون كنقرا ما غاديش ندير ديك لو كور مي فيه غادي نحفظ، ولا غادي نحفظ ديك الساعه ولا ساعتين قبل، حيت ديك الساعه ولا ساعتين قبل صافي كنقول اوكي ليلى ما بقى لك والو دابا غادي دير داكشي كامل اللي خاصك ديري. فوالا وفريمون كنحفظ دغيا وجاسيميل فيت لي شوز. دونك بقيت في حياتي هكاك، اي حاجه غادي نخليها لا ديرنيير مينوت حيت جو سي غنكون برودكتيف فيها، وقلت اوكي حتى هذا الرحيل هذا غنخليوه حتى لا ديرنيير مينوت باش نكونوا برودكتيف. مي بون هذا راه رحيل راه ما كيجمعوا غير الفم، مي ملي كتشوفي القنيتات وكل حاجه فين خاصك تجمعيها، واخا الحمد لله هنا ما كاينش القنات بزاف، مي المهم كل حاجه خاصك تجمعيها كتقول اوكي زعما خاصنا نلقاو له الجد. دونك فوالا هادشي اللي بغيت نقول لكم، فريمون اون ميزاجور كوم سا تعرفوا شنو كاين. ما جيش نقبطوا نجي نحط فيديو بلا ما نهضر معاكم ونفسركم، جو سي كو راسكم كيبقى كيضركم. بحال اللي قلت لكم ما كملتش لا فراز ديالي، سي كو غير ملي قلت لهم ديك النهار كنت شوفوا شنو تابعيني، ولا قلت ان دوزيام انديس اللي الناس فريمون تبارك الله عليكم عقتيو نتا، قلت لهم خاصني نخوي الكونجيلاتور، قالوا لي صافي ليلى تابعك شي حاجه وخاصك تخوي الكونجيلاتور هذا سيغمون رحيل. كاين شي واحد قال لك غادي للمغرب، من المغرب ما نخويوش عليه يصرو الكونجيلاتور. المهم تو سا بور فو دير شابو وبرافو عليكم. اي موا جو في دو غرو بيزو وفوالا. حيت الان انا كنعطيكم رونديفو كل نهار مع جوج ديال المغرب والربعه ديالي. الا خلفت على الموعد قولوا لي الا مسكينه راها معذوره، والا كنت كاينه في الموعد شجعوني. اي سور سو جو في دو غرو بيزو و سويتي موا بون شانس وبسلامه.